سلام، مرحبا بكم في ملالا كيتشن. اليوم في كوزينة ملالا جبت لكم شوربة تاع العادة والعوايد، ما فيهاش الخضرة بزاف، ما فيهاش les ingrédients بزاف، وتطيب بالخف. شوفوا شحال تجي شابه. ارواحوا معايا نبداو الوصفة. هنايا عندي 3 حبات بصله. هنا ما يهمش la façon تقطعوا بها parce que غادي كلشي يتميكسا. هنايا ربع صدر تاع دجاج اللي غادي يطلق لي le goût في الشوربة تاعي، من بعد je vais l'émietter ونديرها في التقديم. هنا عندي 3 حبات طوماطيش، عندي 2 carottes، 2 navets، زوج كروطه وزوج لفت. هنايا عندي مغرفه ولا مغرفه ونص تاع سكينجبير، مغرفه فلفل كحل، نص مغرفه زعفران، الملح والقرفه عود. هنايا القزبر، la partie inférieure تاع العيدان راني حزمتها نطيبها مع الخضرة، la partie supérieure راني دقدقتها حتى من بعد نوريكم كيفاش ندير لها. وهنايا une quantité تاع ال vermicelle، ماذا بكم ما تكثروش بزاف الشوربة باش تجيكم بنينه. هنا في la cocotte تاعي درت الدجاج يتقلى مع البصله، كي دخلها غاية البصله طياب ولات لي شوية transparente translucide، زدت لها les carottes وزدت لها اللفت وزدت لها الطوماطيش وقليت مليح. نزيد لها دروك les épices، هنايا les épices ما كاش بزاف، ونقليهم مليح. ومن بعد نزيد لها القرفه. هنا attention، القرفه لازم نغسلوها مليح مليح من الداخل ونقلو غاية. هذا هو السر تاع الشوربة، ولا لازم تقلي مليح الخضرة تاعك مع les épices باش تمد بنه شابه. وهنايا زدت مرقت بالماء حامي. voilà، هنايا غادي نبلع la cocotte تاعي نخلي الخضرة طيب. هنا راهي طابت لي الخضرة، نقلع القزبر عود وهذاك الربع صدر تاع الدجاج، نميكسي الشوربة تاعي. شوفوا شحال تجيني خفيفة. هنا غادي نزيد الحمص ونزيد الشوربة تاعي ونزيد النص تاع هذاك القزبر اللي كنت مقطعته، خليهم يطيبوا 10 دقائق. voilà، الشوربة تاعي تاع اليوم وجدت. واحد الريحة تاع القزبر فيها وهذاك سكين جبير، صدقوني صدقوني une très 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 bonne recette. هنا زينتها بشوية قزبر من الفوق اللي كان باقي لي، وفتت هذاك الدجاج، هذاك الربع صدر تاع الدجاج ماشي بزاف. j'espère تكون عجبتكم la recette تاع اليوم. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de vous abonner, liker et partager. Et à la prochaine.